عسلامة، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. عندي مديدة ما طيبتش معكم حاجة، donc حبيت ن partager معكم ال recette نتاعي نتاع اليوم. عملت حطيت بصل، حطيت معاه طماطم، تنجموا تحطوا الخضرة اللي عندكم، فلفل، حطيت ثوم زاده. d'ailleurs الثوم ما صورتوش، تراو صورته من بعد. نرحيهم مليح في الماكينة وبعد نحط شوية زيت زيتونه كيما هكا، تحطوا زيت اللي تحبوا عليه نتوما. حطيت فيه الخضرة هذيك، surtout الصغيرات اللي ما يحبوش الخضره. حطيت كيما تراو مغرفه صغيرة بالكل طماطم، ملح، فلفل اكحل، فلفل احمر، وقليتهم هذوما مليح. انا اليوم حبيت نعمل معاه حاجة صحية هكا، donc اخترت اني نعمل برغل. donc عندي برغل غسلته مليح وبعدها حطيته في وسط الصوص هذيكا، قليتها باش تشرب هكا الفحات وتتخلط مع الخضره. وبعد ما تقليت donc غميتها بالماء. بالنسبة للكيل كيف ما الروز بالضبط، donc نعمل عليه كيلتين ونص، كل كيلة برغل نعمل عليه كيلتين ونص ماء. غطيتها وخليتها تطيب في عقلها. دوب ما تطيب تقصوا عليها وتخليوها ترتاح شوية قبل ما تسربيوها. en parallèle انا عملت كباب وقليت شوية هكا بطاطا، صغيرات يحبوها، وعملت dressing كيما قاعدين تراو. donc حطيت البرغل متاعي، حطيت بحذاه البطاطا، حطيت الكباب وقصيت معاه شوية فقوس. اللي عندكم تنجموا تحطوه هكا باش تشهيو الصغيرات، وتنجموا تعملوا في بلاصه البرغل روز، تعملوا حاصيل واللي تحبوا نتوما. ان شاء الله تجربوها وصحة وبشفاء.